الحق يعلو ولا يعلى عليه، ونؤمن بنزاهة واستقلالية القضاء. هذه شعارات رفعها معلمون خلال وقفتهم الاحتجاجية التي نفذت أمام قصر العدل في عمان، احتجاجا على عدم تكفيل المعلمات الموقوفات على ذمة التحقيق في فاجعة البحر الميت، ومن بينهن مديرة مدرسة فيكتوريا. ومع الأسف الشديد تم توقيف زملائنا بعد صدور قرار أو تقرير مجلس النواب الذي أدان 6 وزارات، ولكن مع الأسف الشديد لم نرى أي إجراء لتلك الوزارات، وإنما تم توقيف زميلاتنا في تربية لواء الجامعة ومدير المدرسة الذي بنظرنا لا يتحمل أي مسؤولية مهما كانت، لأن نعرف كلنا كأردنيين وكمعلمين الإجراءات التي تتم في الرحل وكيف تسير الرحل، وبالتالي لن نسمح أن يكون المعلم الأردني الحلقة الأضعف أو الشماعة التي تعلق عليها مصائب هذا البلد مهما كلف. سنقف مع زميلاتنا بكل قوة، وستكون لنا إجراءات لاحقة نعلن في حينها. المعلمون طالبوا خلال الوقفة بتكفيل الموقوفين من زملائهم وزميلاتهم، مؤكدين على ثقتهم بنزاهة القضاء الأردني، وأنهم يطالبون بمساءلة جميع الجهات الأخرى والمسؤولين في الوزارات الأخرى بما يحقق العدالة. نحن في وزارة التربية والتعليم نعلم أن موافقة على الرحلات هي تأتي تعليماتها من وزارة التربية مباشرة، ما على المدير الفني أو رئيسة قسم النشاطات أو مسؤول الرحلات في التربية سوى الموافقة على هذه الرحلات، وعند إعطاء هذه الموافقة لا يملك مدير التربية أو المدير الفني أن يلغي هذه الرحلة. جاءت هذه الوقفة أيضا حتى نوصل رسالة لصاحب القرار أن المسؤولية ليست مسؤولية التربويات التي يقبعن في السجون. نطالب بتكفيل هذه التربويات، نطالب بتكفيلهم فورا، وذلك لاعتبارات عدة. أولا وأخيرا هيبة المعلم وهيبة التربية والتعليم في هذا البلد. نحن نقف اليوم مطالبين بأن يكون هناك تكفيل بأسرع وقت ممكن، ويكفيهن من الأيام التي سجن فيها حوالي 10 أيام، وهذا صراحة يكفي إذا كان هناك فيه استرضاء يكفي. وأشار المعلمون خلال الوقفة الاحتجاجية إلى أنهم يؤمنون بنزاهة واستقلالية القضاء، وأن كرامة المعلم من كرامة الوطن، وأن النقابة ستعلن عن خطوة تصعيدية لاحقة في حال عدم تكفيل المعلمات. أسامة بليبلي، الحقيقة الدولية.